الفيديو جعفر. كيف هيك بس على الشباب؟ شو؟ بالله عليك. من جد والله؟ وينه؟ شو هاي يا مان؟ هاي اللي بدي اعطيك اياها الشمعدان. طب هاتها. خذها. مبروك عليك.